بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم غالياتي، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. صحة عطلتكم وعودة ميمونة للناس كامل. هنا نبداو، يعني رجعنا للوصفات وللتطبيقات. شوفوا البنات، هذا modèle gâteau كحلوش قلبو ابيض، بصح يعني درتو بطريقة بريستيج، طريقه جديدة، نتمنى يعجبكم. ندخلوا للمقادير وطريقه التحضير. عندنا مغرفه كبيرة نتاع la vanille، وعندنا l'arôme نتاع القهوة ولا البندق اللي تحبوا يعني تستعملوها. عندنا البنات 500 غرام مارغرين، وعندنا زوج كيسان نتاع سكر ناعم، عندنا deux sachets نتاع النيسكافي. هنا حطينا هذيك 500 غرام تاع المارغرين، زدنا عليها عندنا زوج كيسان نتاع السكر glacé، نخلطوهم مليح. شوفوا يعني الكمية نتاع الصابلي راهي ثاني يلعب دور كبير طريقه تاع الخلط. هنا البنات ضفت نصف كاس نتاع الزيت. انا les sablés نضيف فيهم الزيت ونضيف فيهم النشا ويجيو ما شاء الله كاطويه لا يعلى عليه. ماهوش تفاخر البنات والله، بصح يعني كيما نقولوا تعليقات الناس، انا نهدر في واش يقولوا الناس. خي jamais جيت قلت لكم انا وانا وانا، ساعة ساعة نقول لكم بيناتنا. هنا البنات نبداو نضيفوا في البيض هذاك بالتدريج. شوفوا من جهة لازم تكون عندك ثقة في النفس باش تقدري تخدمي، وباش تقدري تخدمي حاجة توجهيها للزبون، وفي نفس الوقت ما تكونش عندك يعني تفاخر وتتكبري وتحطي روحك حاجة. في نفس الوقت تكون عندك ثقة، تكون ما بين البينين، ما تكونيش يعني الفوق حاطه حسبه روحك ما كانش اللي كيفك، وما تكونيش يعني ذله خدمتك. هذا ما كان. هنا البنات نضفنا هذوك ربع بيضات بالتدريج، ونضيفوا نص كاس نتاع الكاكاو. انا الحمد لله يعني تعلمت وكل شيء، وراني نمد في الوصفات اي حاجة يعني نخدمها commande ويكون عندي الوقت نصور معاكم اكيد بالتفاصيل. هنا كما راكم تشوفوا زدت نصف كاس نتاع نشا. ضروري انا نضيف نص كاس هذاك تاع النشا يمد خفه لهذاك الكاطو، يجي ما شاء الله، يجي خفيف وما يضركش يعني كي تاكليه. هنا نضيفوا كذلك البنات نجيو نضيفوا الفارينه و deux sachets نتاع la levure chimique، زوج اكياس خميره كيميائية. بالنسبة للنشا انا نستعمل البنات المرجان، نشا تاع المرجان وسكر glacé تاع المرجان. بالنسبة لي سقساتني انا نسي ما نبدلهمش، واحيانا نشري نشا تاع الميزانه. هنا نضيفو كما قلنا الفرينة بالتدريج ونبقاو نخلطو. هذا البنات الكاطو كان هديه يعني la famille تاعنا، كانت يعني كما نقولوا خيرها سابق، يقول لك خير الناس عدوا ولا ردوا، يا سيدي نعدوه وردوه وقليل. شوفوا انا انسانه يعني اعوذ بالله من كلمة انا، يدير فيا واحد الخير نرجعوا له اضعاف المضاعفه. الحمد لله يعني لقينا فاميلة امي يعني بصفة خاصة في عرس خويا عاونونا. نزيد نوجه لهم تحية كامل اللي كانوا معنا في العرس وقاموا معايا، وتحية خاصة خاصة لنسا خوالي وخالتي. هذو يعني كانوا معايا خاصة نسا خوالي، تما تقريبا تعرفوا يعني في الثلاثينات في العشرينات. كنا يعني يد بيد انا وياهم نسا خوالي الصغار. نوجه لهم تحية واكيد راهم يتفرجوا في la vidéo، نقول لهم كثر خيركم ونردها لكم ان شاء الله في ولادكم وبناتكم يا ربي. واكيد نشكروا اي واحد عاوننا، واللي ما عاونش ثاني يعني كثر خيره على كل حال. هنا البنات نجيو للحشو. عندنا البنات عندنا جوز الهند، اختاروا نوعية تكون بنينه ومليحه باش يمدلنا يعني ذوق بنين، ونديروا معاه البنات نخلطوا معاه شوية نتاع la vanille، ونخلطوا معاه المربى المشمش. في حالة يعني كان المربى المشمش انا هنا ما كفانيش، درتو زدت ضفت الجليكوز. الجليكوز كذلك يعني مدلنا بنه ما شاء الله، وتجي الحشوه هايلة. هنا شكلت كل شيء يعني كويرات من وزن 30 غرام، والحشوه درتها وزن 5 غرام. علاه درت غير 5 غرام؟ parce que شوفوا هنايا ال noix de coco هذاك ولا جوز الهند راه من بعد يتنفخ. ردوا بالكم ما ديروش الحشوه خشينه بزاف، راكم شفتوا في بداية الفيديو كيفاش يعني الحبة جات محشيه ما شاء الله، ما تبانش غير 5 غرام. هنا نشكلوهم بهذه الطريقة، نحطوهم في بلاطو وندخلوهم درجة حرارة 180 درجة. شوف هنا راني درت 25 غرام، تسمى بالحشوة 30 غرام، هذيك هي وزن الحبة. الحبة تاع الكاطو تكون 30 غرام. هنا بالنسبة للناس الشرق، الناس يعني كيما نقولوا Alger وكل شيء يحبوا يديروا الحبة قرينه وزن 35 والحشوه تكون 15، يعني قرينه هذه الطريقة. هنا ذوبت شوكولا البنات ماكسون، عفوا المرجان، يعني باش مرجان ماكسون وش خلطت والله يا البنات نسيت الشوكولا اللي استعملتها. ها هي شوكو دادا، استعملت شوكو دادا البنات، ذوبتها على حمام مائي. نسيت يعني parce que خدمت شحال من مرة الشوكولا، ما على باليش واش من الشوكولا اللي ديما نستعمل. احيانا نستعمل هذه شوكو دادا، بطبيعة الحال رخيصة على الشوكولا الاخرى. واحيانا يعني نمدلكم في النصائح، تخلطي يعني Ambassadeur ليش تاع علبة صغيرة باك راح تبدل الذوق. ونعطيكم l'astuce اللي نديروها للشوكولا. واش هي البنات؟ شوفوا كي تكون chocolat noir، راني نهضر شوكولا بالحليب يعني شيكولا كحلة كيما نقولوا هذه ولا choco noir، نقدروا نضيفوا لها اي l'arôme تاع بندق، تاع جوز، تاع لوز، هذوك les arômes اللي يجيو noirs نخلطوهم معاها. صدقوني تمد واحد الذوق كانك خادمه بشيكولا بالبندق، يعني شيكولا كيما نقولوا vraiment شيكولا بنينه. هذه النصيحة هاني عطيتها لكم، انا هذه نديرها من عندي، ما قريتها ما تعلمتها ما والو، يعني انا وليت نكري وحدي ندير وصفه بلا ما نطل. وشني لازم تكوني تعرفي الاذواق اللي يتوالموا كل شيء. انا هنا راني ليا نفيد حبيباتي. هنا شوفوا هذاك الكاطو بعد ما طاب، ما نحمروهش بزاف البنات، شوفوا يكون يعني مليح ماهوش محروق. انا ما نحبش الكاطو ذاك اللي يجي حمر بزاف وفي نفس الوقت يكون طايب. هنا شوفوا المقاطع راهم شوي شوي، راني يعني لميت لكم. هنا راني نقول لكم باللي دهنت ويعني السطح هذاك. هنا راني درت لكم مقاطع، يعني كان المونتاج شوية تخلط ما فهمتش علاه، انا عدلته لكن معليش. هذو المقاطع يعني القصيرة اللي كنت حطيتهم. نذوبوا اكيد الشوكولا على حمام مائي ويكون الماء ما يقيسش هذيك الشوكولا باش يعني الشوكولا ما تتحرقناش. وراح نزيد ندير لكم طريقه تذويب الشوكولا البيضاء parce que بزاف الناس تتحرق لهم، انا ما فهمتش كيفاش تتحرق لكم وهي فوق حمام مائي. يعني لازم ما يكونش الماء يقيس هذاك يعني الكاسرول هذيك اللي راكي ديري بيها ولا ال bol هذاك اللي راكي تذوبي فيه. شوكولا بيضاء صح شوية صعيبة بصح يعني مش لدرجة انكم تحرقوها وهي فوق حمام مائي. ان شاء الله راح نخدم بها ونعطيكم كيفاش ديروا. هنا البنات اكيد مغرفه وفرشيطه. la brillance تاع الشوكولا تاعي السر تاعها هو 2 ملاعق تاع زيت، هذا مكان. والنظافة اكيد لازم تخدمي الحاجة كي تخدميها تخدميها في مكان نظيف، تغطي شعرك، تخدمي في مكان يكون نظيف، تخدمي كما نقولوا بثقة، لانه انتي الزبون تحبي تكسبيه، ما تحبيش انك تدي زعما غير تخدمي مرة وصاي، تسي تكسبي الزبون، تسي يعني ديري طرق توصيل مجاني، هذه في بدايتك. تسي مثلا ديري ديما حبه زايدة. انا شوف نهارات يعني تقريبا ديما ندير حبه زايدة، à part اذا كانت قيس قيس، يعني بالكش كانوا تكسروا لي، بالكش كنت جاوني ضياف قدمت الزايد، à part ça يعني كي يكون عندي الزايد نمد حبه زايدة من عندي ذواقه للزبون. علاه؟ parce que كاين مثلا وحده عندها عرس خدمت مثلا 100 حبه راح ديرها في les boîtes، ما تقدرش تذوق تقول لك خليني نخدم تقيس واش نحتاج. كي زيدي لها الحبة هذيك راح يعني تزيد تكبري في عينها غير بالحبه تاع الكاطو هذيك. هنا البنات كلاصيتو، شوفوا كيف راهي تبري الشوكولا هذيك، وبنفس الشوكولا نزيدو نديرو خطوط من فوق، نعمرو في la poche ونديرو خطوط من فوق. واستعملت هذوك يعني حبيبات الشوكولا هذو الصغار، على بالي يعني مخدومين بال gaufrette normalement، على باليش ال prix تاعهم شوية غالي ومازالوا غاليين لحد الساعة، ما على باليش 50 غرام ولا ب25 الف ولا يعني غير شوية برك ولا ب50، والله ما شفيت exact، المهم غاليين شوية. واستعملت ورق الذهب la feuille d'or. المهم طريقة التزيين هاكم تشوفوها وكل شيء راه واضح امامكم. بالنسبة لي ما تعرفش تقلاسي اول مرة مبتدئة وراح تبدا، شوفي استعملي هذه يعني اللي نقلبوا بها، استعمليها وقلاسي بها، راح تساعدك احسن من الفرشيطه. parce que اذا خدمتي بالفرشيطه، هنا نعطيكم في الطرق، بالفرشيطه تكوني مبتدئة تخافي تتقلب لك هذيك الحبة. وشوفوا البنات في كل ما تقلاسي حبه سيي تحركي هذيك الشوكولا باه يعني الزيت هذاك يبقى يتخلط لك مع الشوكولا. واكيد راني حاطتها بها بالطاوه هذيك اللي كانت فوق النار وراهم هنا. l'astuce الاخرى تخلي يعني في الفرشيطه من تحت الشيكولا باه كي تحطي الحبة تتفيكسا، alors ماهيش راح تطيح لك، الا يعني احيانا ممكن تصرا غلطه. حنا هذا الكلام كامل نوجهوه للمبتدئات اللي راهم حابين يتعلموا واللي راهم يقولوا لي الحمد لله فتينا ودرنا les gâteaux. نقول لكم الحمد لله اني كنت يعني وصلت خير وتعلمت ودخلت وسيدي الكوزينة. نشكر كل وحده دارت فيا الثقة وراهي تجرب في الوصفات وراهم يلحقوني تطبيقاتكم، وباذن الله ندير لكم فيديو. هنا جيت نقسم معكم، شوفوا هنا يعني غير حطيت الموس اهبط يجري. الكاطو تاعي معروف باللي يجي يذوب في الفم. هنا كما راكم تشوفوا هذه هي النتيجة امام عينيكم. نتمنى يكون فادكم la vidéo تاع اليوم ولو بالقليل، ونقولوا يعني الاهل العرس هذا مبروك عليكم، وربي ان شاء الله يهنيكم ويرزقكم الذرية الصالحة. هنا البنات في الاخير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، واللي ما همش يلحقوها اشعاراتي حبيبتي واش عليك ديري، نحي الاشتراك تاعك ونحي تفعيل الجرس، وعاودي رجعي، عاودي رجعي l'abonné وديري تفعيل الجرس، راح يعاودوا يوليو يرجعوا لك الاشعارات. غير نحط فيديو يلحقك الاشعار، parce que بزاف راهم يقولوا لي ما همش يلحقونا الاشعارات. في الاخير حبيباتي جمجمولي جمجمولي، وما تنساونيش حبيباتي بتعليق زين وبنين كيما نتوما. مع الف سلامه، ونتهلاو لي في رواحكم غالياتي، ونخليكم مع القوام نتاع هذا الكاطو.